ازيكم يا جدعان، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعتلكم فيديو جديد تاني، ويا رب تكونوا بخير، وانتوا وحشتوني قوي قوي قوي، ويا رب تكونوا بخير كلكم ان شاء الله. وزي ما انا ما قلتلكوا الحلقه اللي فاتت ان احنا هنحاول نجيب لنا كده دروع، بس للاسف ما لقيناش اي ايرون غير 2 بس. فاحنا عملنا لنفسنا دروع كلت، وكلنا بقى نمتاك، بس اتعسمنا. كلنا 2 نمتاك. فاحنا هنروح دلوقتي هنسميهم للقطط مع بعض. يا شباب، دلوقتي بقى هنروح نسمي القطط. النونة اللي هي البنت، قررت ان انا اسميها ستيلا. يبقى البنت دي اسمها بنت بسبوسة، اسمها ستيلا. يا لهوي شباب، هنسميها ستيلا بس هنسميها ستيلا. كلها الاسم اهو، بقت اسمها ستيلا. دي بسبوسة، ده بقى هنسميه كينج. النيم التك اهو كينج، هيبقى اسمه كينج. خلاص بقى سميناهم القطط ال3. ولو انتوا حابين نجيب قطط تانية ونطور على قطط تانية ونربيهم هم كمان، قولولنا نكبر يعني المنطقة دي. وكمان ممكن نجيب قطط جديدة لو انتوا حابين. واحنا النهاردة هنجيب برضو قطة كمان، وهنكون كده بس. خلاص بقى هنقفل المزرعة، يعني احنا فاضل لنا قطة كمان، هنجيب قطة كمان وهتبقى بس كده بقى. مش هيبقى في قطط تانية، هيبقوا 4 بس. فاحنا مهمتنا ان احنا هنجيب قطة كمان ونشوف بقى هنعمل ايه. فاحنا يا شباب هنروح نجمع سمك دلوقتي اهو. هنروح نجمع سمك، بس السمك ده صعب اوي. يا رب الاقي سمك سردين بس، اللي هو الاحمر ده. مش عارف ليه مفيش غير ده، هما مش بيحبوا ده، معرفش ليه. طب نقربوا يا شباب كده نشوف بيحبوهم ولا لا. طب يا شباب هصطاد وهرجع لكم تاني عشان هقعد وقت طويل قبل ما اصطاد شويه. فهستنى قبل ما اصطادهم وهرجع لكم تاني. سلام. ورجعت لكم تاني يا شباب بعد ما اصطدت 4 سمكات بس. كان الصنب المعفن اللي تحت ده هيموتني. وبصوا يا شباب، لقينا لافا. فاحنا مهمتنا النهارده ان احنا نعمل دروع ايرون، ونجيب قطة كمان، قط لستيلا، عشان يبقوا كده العيلة كملت، يبقوا 4. فاحنا دلوقتي هنحاول نلاقي قطة. فلو مش لقينا بقى يبقى خلاص. فاحنا بقى النهاردة نحاول نلاقي قط كده النهاردة كده في القرية كلها. فيا رب بس نلاقي. فانا هقعد وقت طويل، فانا هلاقي القط بس وهرجع لكم. سلام. يا شباب، ورجعت لكم تاني. بس بصوا لقيت ايه. انا كنت بدور على دي اول واحده لقيتها. لقيت ال3 دول، فقلت بالمره ناخدهم، شكلهم حلو قوي بالست دي. فاحنا هناخد مفروض ده برضو ولد. فاحنا دلوقتي هناخدهم على المزرعه. تعالوا يلا. ده انا لقيت قطط كتير بعد الجبل ده، يعني الجبل اللي هناك ده اللي في الشجره، لقيت القطط دي وراه. فاحنا دلوقتي هنحاول نوديهم المزرعة. ده فين القط التاني شباب؟ اهو. فين الناس؟ تعالوا بقى تعالوا هم ال3. محتاجين برضو نكبر المزرعة دي قوي، عشان شكلهم كده هيبقوا كتير قوي. ده احنا كده بقى هنضطر نجيب نيم تاك كتير. تعالوا خشوا. هنعمل دي ودي كده، هنكوسهم. جابوا بنت وهنشوف دي ودي.
هنطوي ستيلا للواد ده. كان اخر سمك. كابو بنت كمان. احنا بقى عندنا مزرعة كبيرة، بس للأسف مش معايا سمك عشان اكبرهم، فانا هروح اجمع لي سمك وارجع لكم تاني يا شباب. وهوب يا شباب رجعت لكم تاني وكملت 17 سمكية عشان نأكل دول ونكبرهم برضو. نأكل دي هي كمان. كلت السمك كله شباب، كلت السمك كله. احنا بس هنقعد دي كده وهنقعد دول، هنقعد كل دول كده. خش كده، خش يا ستيلا كده. انتي برضو خشي كده، اقعدي هنا انت كمان. وانتوا الاتنين اقعدي كده. تعالى يا رمين كده. طلبت القطة معلش، اقعد هنا كده برضو. فانا هروح اجمع سمك تاني عشان البنت الصغيرة دي السوسة. فانا يا شباب هروح اجمع وارجع لكم تاني. بعد شوية. سلام. وهوب يا شباب رجعت لكم تاني بعد ما جمعت 17 سمكاية. ده جه الصبح، بعد كده جه بالليل، والصبح بالليل، جه وقت كتير قوي. فانا دلوقتي هاكلها. يا رب تسمع كلامي اهي. خشي بقى، تعالي هنا كده. تعالي هنا. خشي تعالي. تعالي هنا. هي بس كده يا شباب، وهنخش ننام. بعد كده هنكبر بقى المزرعة بتاعتهم دي. معلش يا ده هنكبر بقى المزرعة عشان كده هم بقوا كتار قوي. فاحنا كده خلاص بقى مش هنجيب اي قطط كده. هنقفل المزرعة دي، كده على كده. بص يا ادهم، قوم حط سريرك. الليل. قوم حط سريرك. خلاص. طب سيب لي سريري. سيب. بصوا الواد، حط له حاجات في حتة تانية. كنت من اللذين عمال كل ما انام يقومني. يا انت مش لاقي سرير شباب، مش لاقي سرير خالص. ولا سرير اهو. اقفل. هننام يا شباب بسرعة. بعد كده هنقوم نجيب شوية مزارع عشان بقى هنعمل لهم مزرعة كده حلوة. احنا معانا خشب. معانا خشب. هنعمل لنا كده شوية من دول كتار كده. احنا كده معانا خشب كتير. ونروح عند الكرافتنج. يا ليوي احنا عملنا ستاك. شوفوا احنا عملنا ستاك. يا ليوي نروح عند الكرافتنج بسرعة كده. نعمل لهم البتاع اللي هي البتاع ده. هنجيب منه بس كده مش كتير قوي. وهنجيب من القفص ده 1 أو 2 عشان يبقوا كده، يبقوا يعرفوا يدخلوا. اذا جبت 3 يا شباب. فاحنا دلوقتي هنجيب البتاع دي هنا عشان هنكمبر بقى، ولا محتاجين نكسر اي حاجة. احنا هنعمل كده، هنحط كده الحاجات دي هنا كده. احنا بقى هنخلي بقى المزرعة كبيرة. وهنعمل بقى دي كده، هنعملها على شكل كده حلو. خليهم بقى على شكل. انا اظن كده كبرت المزرعة جامد قوي. انا كبرت المزرعة على الاخر. احنا بس كده بنحاول نعمل شكل يبقى
بقى على المزرعة. احنا دلوقتي هنحاول اهو نعمل قد ما نقدر في المزرعة. فاحنا بقى هنعمل بعد ما هنعمل المزرعة دي كده حاسب يا ادهم. بعد ما هنعمل المزرعة هقول لكم هنعمل ايه بقى. احنا بس نعمل دي كده. لا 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 نشيل دي خالص. بس كده شلناها. هنعمل بقى كده. انا بقى هقول لكم بعد ان احنا عملنا ده كله هنعمل ايه. احنا بقى دلوقتي يا شباب هنشيل دي اللي هي دي كده، ونشيل دي ودي ودي ودي. انا بقى نشيلها عشان يمشي بقى كل المزرعة كبيرة، يمشوا بقى فيها براحتهم. يعني هجيب دول كده، همشي كده كل دول كده، هخليهم يجوا هنا كده عشان يبقى في مساحة. كده وهيكبرنا نونا تاني، هيكبرنا نونا تاني. حاسب يا عبيد. يا لهوي يا شباب، هنضطر نروح نجمع سمك تاني. ده كارثة دي. ايه اللي انا عملته ده؟ ايه اللي خلاني اعمل لهم كده؟ دي كارثة لوحده، كارثة كارثة. والبنت الصغيرة ده. فاحنا هنجمع سمك وهنجيلكوا تاني، بس هنحاول ننجز. بس هنجيب كده 5 سمكات ولا 6 وهنرجع لكم تاني. دلوقتي يا شباب عمالين يطور في البحر يا طب مفيش اي سمك. فانا هضطر الحبة اللي انا اكلتهم دول هيعيشوها، بس انا مش عارف هي فين. ايه ده؟ دي كبرت شباب، دي كبرت هي كمان. ده والله كنت بعملها اطورها على سمك عشان تاكل فراخ، لقيتها اول ما دخلت القفص كبرت برضه. الحمد لله. خلاص كده بقى احنا بقى عندنا مزرعة قطط كبيرة اوي كده بقى. عاملين بقى نجيب قطط، اللي عايز قط يجي يشتري. هنعمل مشروع. فانا يا شباب هنهي الحلقة لحد هنا. بصراحة احنا يعتبر عملنا انجاز كبير اوي ان احنا جبنا كل القطط دي وكبرنا المزرعة. ولو انتوا حابين المزرعة دي قولولنا برضو، وان شاء الله في الحلقة الجاية هنحاول نعمل لنا كده بيت. ان احنا النهاردة بس عشان ما عرفناش نعمل بيت عشان كانت الموارد معانا مش مكفية، فاحنا في الكواليس هستنى بقى نجمع خشب وهنبنيه معاكم. فاحنا هننقل الحلقة لحد هنا. فلو عجبكم الفيديو متنسوش بقى تدوسوا لايك، ولو انتوا حابين السلسلة دي قولولنا برضو ستار كرافت لو انتوا حابينها. فيا رب اشوفكم المرة الجاية على خير. مع السلامة.